बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं हमारा इस्लामी चैनल रिज़्क़ का ज़रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अहद या समद व अंत अरहमुर राहिमीन। या बाग़िख़ या फ़त्ताह व अंत अरहमुर राहिमीन। या हय्यु या क़य्यूम व अंत अरहमुर राहिमीन। या बाइसु या वारिसु व अंत अरहमुर राहिमीन। या क़ादिरु या मुक़्तदिरु व अंत अरहमुर राहिमीन। या अलिय्यु या अज़ीमु व अंत अरहमुर राहिमीन। या ज़ाहिरु या बातिनु व अंत अरहमुर राहिमीन। या तालिबु या गालिबु व अंत अरहमुर राहिमीन। या जब्बारु या मुतकब्बिरु व अंत अरहमुर राहिमीन। या मुसव्विरु या मुफीदु व अंत अरहमुर राहिमीन। या लतीफ़ु या ख़बीरु व अंत अरहमुर राहिमीन। या मुजीबु या रकीबु व अंत अरहमुर राहिमीन। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर। इन्न शानिअक हुवल अबतर। या रहमानद दुनिया वल आखिरति व रहीमहुमा तुअती मिन्हुमा मा तशाअ व तमनअु मिन्हुमा मा तशाअ। सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। इक़्दि अन्नी दैनी या करीम। सुब्हानल्लाहि अबदल अबद। सुब्हानल्लाहिल वाहिदिल अहद। सुब्हानल्लाहिल फ़र्दिस समद। सुब्हानल्लाहिल्लज़ी रफ़अस समावाति बिग़ैरि अमद। المتفرد بلا صاحبة ولا ولد। آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا
على القوم الكافرين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين یہ وہ جگہ ہے جہاں ہم قرآن و سنت کی روشنی میں رزق کی برکت کے راز بیان کرتے ہیں۔ یہاں آپ سیکھیں گے صبر، شکر، دعا اور توکل کی وہ اعمال جو زندگی بدل دیتے ہیں۔ ہمارا مقصد صرف بات کرنا نہیں بلکہ دلوں کو اللہ سے جوڑنا ہے۔ أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي من لم يزل حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رزا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على الأرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي
وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. अगर आप चाहते हैं हिलाल रिज़्क़ क़ल्बी सकून और अल्लाह की रज़ा तो चैनल रिज़्क़ का ज़रिया को सब्सक्राइब करें और दूसरों तक भी पहुँचाएँ। अल्लाह हम सबको बाअमल मुसलमान बनने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم باسمك استحللتها وفي أمانتك أخذتها فإن قضيت في رحمها ولدا فاجعله غلاما مباركا زكيا ولا تجعل للشيطان فيه شرقا ولا نصيبا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.